هذا الازلاط بقول لك يا معلم بقول لك هذا الازلاط عايزين نصلح العربيه ديت عشان الدنيا خربانه معانا بقول لك يا معلم صلاح عايزين نصلح العربيه دي انزل كده انزل معلم صلاح قال ضل مجرد كده انا جاي لك اهو خش يا فنان خش وقف على الاولاني ولا مور يا لا مور تعال معلم صلاح تعالى بقول لك يا معلم صلاح عايز اصلح العربيه دي كده تعمل لي السنه الاربع فرق وفلاتر الزيت ولا اطراء ايه تروق يا معلم ماشي ظبط العربيه يا فين العربيه هي دي العربيه يا معلم انت مستقلب العربيه دي العربيه موديل 21 انت بتشوفش لا مؤاخذه انت والعيال بتوقعك والله امال ايه وبقول لك انت تحل فردتين وتسيبهم لك ترجلش عليهم عشان اخدها ايه وربها مش اربع حاجات فردتين في الطراوه ولا ايه؟ لا ما زي بقول لك انا عايز كده مجانين ولا ايه؟ مجانين يا جدع انت ما تغلطش فينا ده احنا فنانين فنانين صلاة النبي زي ما بقول لك اعمل اللي انت عايزه ايه هتقول اللي انت عاوزه طب هي فين العربيه؟ هي دي العربيه هي دي العربيه بتاعتكم والله انتوا جايين منين حضرتك؟ جايين من مشوار يا عم انت مش ميكانيكي انتوا منين طيب؟ انا من اي حته هتعمل اللي بقول لك عليه ولا لا؟ انت هتعمل اللي بيقول لك عليه ولا لا؟ قول له يا ابني يا خلاص يا عايز ايه؟ هتعمل لنا شاي؟ خفت انا كده بس طب يلا يا استاذ على السرير ده جاي كفايه يا فنان ده جايبنا انا معلم صلاح هنا ليه؟ وجايبنا اسفنا بالحياه هنا في الريسبشن ده الريسبشن جبنا على الارض زنقنا زي كده ليه؟ هنجيب لكم المكن عربيه وانتوا Oh,